يا الله. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحريه على الشارع على مقابل من؟ قابل كفيل. تعاي، هذا suit نسائي تخبل، اكسين 3 4 5، هذا ما ينفتح عمو، لا تتعبين حالك. جوزي، الالوان كامله، وردي وجوزي. يا لون؟ تمام. سمائي. يا لون؟ رصاصي، وردي، سمائي، مو دينين. هذا الطوخ، هذا الفاتح، هذا فستقي فستقي فستقي. تعال، الاسود كميته خير من الله وبركه. اجى موديلين، انتبه علي، موديل تراك كامل. وبرمودا. ها؟ كامل وبرمودا. هذا برموده طويله وجه تراك كامل. لا صور. ها؟ لا صور، ايش بيه؟ باو، اجى بيه، قلت لك شنو؟ شورت وش بيه؟ برمودا وكامل. شوفي يا عمي شلون قطعه بعلي. ها، قياساته كامله للخمسة X large. هاي اكسين 54 52، انتبه، هاي 4 X large. هذا. هاي 4. صور لنا، صور لنا. هاي 5 X large، تعال شوفي 5 X large، اقوى عرض على مستوى بغداد، قياساته خاصه، ثلاث اكسات. تعال باعي، خمسة اكسات، خمسة اكسات. افتح لك اياها رصاصيه، بس هاي راح افتحها. اسود مالته موجود. تعال شوفي، هاي قياس، هاي 5 X large. شلون حجي؟ قول لي تعال. بعد كيلوات مالته. هاك، هذا طالب. ها. شوي الرابع. لا ما يستاهل، احسن ولد. ها. وهذا قلت لك عليه الشورت، شنو؟ هذا الشورت مالته، انتبهي عمو، قولها عوف الميديا، شو احكي؟ اقوى عرض على مستوى بغداد ومستوى الحريه، وكميته 757 قطعه. هذا الاسود مالته 757 قطعه بالعباس ابو فاضل. 557. 757. زائد 200. باعي، هاي شورت. جبت انت؟ ها، هو راح اخذه. شورت وشنو؟ وجه. وتراك. تراك. اقوى عرض على مستوى بغداد، وبس انا مسوي تحدي، ما حيسوي ابد، ب 3000 دينار وبس يمي. عنواننا ضماننا بغداد الحريه، شارع العرض مقابل. لا عمي، لا لا، ماكو. اليوم شنو اليوم؟ ماكو 3000، ماكو 3000. اليوم شنو؟ 4000، 3 ب5. عمي ضرب 3000 وبس يمي، لحقي، كميته مفتوحه، بس اتوقع ما تلحقين. اقطع يا ام جبار.